تاكسي فارغ. نعم، وين تروح؟ الشارع ابو نواس. ايش قد تريد؟ دينار واحد. ايش دعوة؟ هذه مو هواية؟ 800 فلس. أغاتي، أنا كنت بطريقي للبيت وشفتني ديورت الخاطرك بس. هذا هو. تقبل تقبل، ما تقبل على كيفك. زين يابا، أمري لله، تفضل اصعد. تاكسي فارغ. تاكسي فارغ. تاكسي تاكسي فارغ فارغ. تاكسي فارغ. تاكسي فارغ. هذا التاكسي فارغ. هذا التاكسي فارغ. كم دينار بالساعة أجرة هالتاكسي؟ كم دينار بالساعة أجرة هالتاكسي؟ دينار، دنانير، دينار، دنانير. كم دينار؟ كم دينار؟ كم دينار بالساعة أجرة هالتاكسي؟ كم دينار بالساعة أجرة هالتاكسي؟ إيش دعوة هالقد؟ إيش دعوة هالكثر؟ إيش دعوة هالقد؟ إيش دعوة هالكثر؟ إيش دعوة؟ إيش دعوة؟ إيش دعوة هالقد؟ إيش دعوة هالكثر؟ إيش دعوة هالقد؟ إيش دعوة هالكثر؟ إيش دعوة 3 دنانير؟ إيش دعوة 3 دنانير؟ إيش دعوة؟ إيش دعوة؟ إيش دعوة 3 دنانير؟ إيش دعوة 3 دنانير؟ الكباب ب50 فلس. الكباب ب50 فلس. داور من توصل الفلكة. داور من توصل الفلكة. داور داور داوروا داورنا داورت داوروا داورنا داورت. داور من توصل الفلكة. داور من توصل الفلكة. راح أسويها بس لخاطرك. راح أسويها بس لخاطرك. لخاطرك لخاطرك خاطركم خاطري خاطرنا لخاطركم لخاطري. خاطرنا، بس الخاطرك، بس الخاطرك. راح اسويها بس الخاطرك، راح اسويها بس الخاطرك. شفتني ديورت الخاطرك، شفتني ديورت الخاطرك، ديورت الخاطرك، ديورت الخاطرك. شفتني ديورت الخاطرك، شفتني ديورت الخاطرك. تقبل، تقبل. ما تقبل على كيفك. تقبل، تقبل. ما تقبل على كيفك، على كيفك، على كيفك. ما تقبل على كيفك، ما تقبل على كيفك. تقبل، تقبل. ما تقبل على كيفك. تقبل، تقبل. ما تقبل على كيفك. أمري لله، أمري لله، أمري لله. سايق التاكسي هذا يعرف شلون يسوق. سايق التاكسي هذا يعرف شلون يسوق. سايق، سايق التاكسي، سايق، سايق التاكسي. سايق التاكسي يسوق، سايق التاكسي يسوق. سايق التاكسي هذا يعرف شلون يسوق. سايق التاكسي هذا يعرف شلون يسوق. هلا هلا بورفل، وصلت بالسلامة ما ضيعت؟ لا ما ضيعت، لين جيت التاكسي. ايش قد اخذ منك؟ هو راد دينار، بس اني قلت له دعوة. وبعدين ايش قد قبل؟ قلت له 800 واذا ما تقبل على كيفك، وقبلها والله. انت لازم تتعلم الطرق والشوارع مالت بغداد حتى تسوق سيارتك. نعم هذا صحيح، بس أنا بعدني أشوفها زحمة. اي تمام، هي تحتاج شوية وقت. هي مو بس واحد يتعلم طريقة. بس شنو؟ ايش تحتاج بعد؟ لا، واحد لازم يعرف شلون يسوق بهالشوارع المزدحمة.